بخير. وانت بألف خير. هاي شكو؟ هذا مايكروويف وفرن. شنو المناسبة؟ بمناسبة رمضان، انت مو البارحة قلتي لازم نجهز لرمضان. انا اقصد نجهز يعني اشتري جلابية، فانوس، set مواعين، مو مايكروويف. شنسوين بالجلابية والفانوس؟ احنا برمضان نريد ناكل، ما نريد عرض ازياء. هذا مايكروويف وفرن تشوين لنا بيه دجاج، لحم، سموسة، كلش كلش طيب. بديت تقنعني والله. ايه، شوفي، كلش سخن تستخدمي حتى ما تحرقين الاكل مثل رمضان اللي فات. هي مرة اللي حرقت بيها الاكل. هي امرها المدة مريضة تناد بيوم انما جوان الحط فطر اليوم الثاني.